اخر الليل والله بطل. المعذره باليسار. شباب رز اصفر وديك وردي. يا ولد فين المطعم اللي بينفذ لك طلباتك؟ وين؟ ميت. بالله شوف المكان السبع. الربع هنا ما في مكيف بعد. تقليدي يا ولد. السلام. اهلا. انت ما نمت. اسمع كل شوي تقول لو اللي جنبي يحبس افزع على طول. واحد بجنبك هادي انا. صوت هذا. البلاء ثاني واحد وراك. خالد له انت بيبسي. عصير اصفر. والله ما ينام فعليا ترى ما يستاهل. والله ما ينام. ساعتين بالكثير يقوم. من الله يا اخي. اكيد. اي والله. ساعتين يقوم بس خلاص شباب. كيف حاليا يا حبيب قلبي؟ فين الاكواب؟ تعال تعال هذا. جيب واحد خلي الكوب موجود. تبغى حمضيات؟ واحد. ما تصب. حطها خذ الكوب انت. انزال. لا انت. هات هات هات. يعني عشان ما يوضح يعني. صح. انا اقول سبعة ذا يدق عجبتني الغامه. الغامه. طيب ما شفت شيء. وين ابو تركي؟ يا الغامه. يا لا توضحون جبت العيد فيني خلاص. ايش ابو حور؟ علينا يا ولد. خلصت رجال. تعال يا رجال تعال. ها. تعال اقعد. لا ايش تبي تقوم انت؟ اقعد. استريح. تعال اجلس. اقعد بس. اجلس. الله يكثر خيركم يا الناضج. لا شكرا. عطني عصير اسود. ايه ترى شبعان لا تحركن. علي خطر تحركت. الغامه. ما تعرفنا. كيف؟ ما تعرفنا. اعطيني بالسلطة اللي عندك ابوي. خذ خذ خذ. ما حد يبغى. تعال هنا. تعال. يا ولد قلت بمسك الدجاج انا خلني اقبض. يا عسل يا عسل عطني من العصير اللي هذا الاسود. اسود؟ عطنا عصير اسود. بارد. اقربوا لي يا ريدي. فرق بيني وبينك. لا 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 لازم تصبر علي. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا من هو لي؟ من هو لي هذا؟ حق السهلي. ابشربي ابشربي. حلوة دير بالك. الله كلمة جميلة جدا والله. يعني دير كان بالك؟ يعني حسستني اني طفل. انتبه. واحد يقدم على وظيفة ولا قبضوه. بسم الله الرحمن الرحيم. تسمع الدبات اللي ورا. ها؟ اسمع الدبات. يا ولد بشرف يدي والله. سماجه صح؟ انا قاعد اتغدى ولا كان عرفت كيف اتفاهم. شكرا لك يا حبيبي. ايوه صب. وين ابو حور؟ ابو حور. ما اقدر الحين عصر. النظارة هنا. وقت الإعاشة الزم الصمت. انتبه عليها بس. ما عجبتك. مو حق. متى تبدا الجدول التمارين حق؟ ما في تفاهم. بعد العصر. ما بعد قبل المغرب. من اللي معك في النادي مسجل؟ انا وابو حور. انا وياه okay. لا حطني على يمناك، حطني على يمناك يا ابو حور. اللي بيجينا الله يحييه. الله يحييه. ابو حور اكتشفت انه ما انت مدرب كويس، ابى اغير مدربي. ليه؟ ارجوك ما تروح، ارجوك. والله العظيم انك سبب شعلة الفريق. صدق والله. ايوه. ولا تمرين لا الحين.